السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم أعزائي المشاهدين في حلقتنا الأولى من برنامج بقعة ثورة، حيث نتناول اليوم موضوع عائلات المعتقلين ومعاناتهم وآلامهم. غيب المجرمون والطغاة أزواجهم وراء قضبان القهر والقمع، وتركوا عائلاتهم تكافح وتكابد قساوة الحياة وصعوبات المعيشة المرة لتأمين لقمة يسدون بها رمقهم ويؤمنون بها حاجاتهم الخاصة الأساسية من لباس وغيره، دون أن يتذكرهم المجتمع المشغول بعيدا عنهم في تأمين حاجاته، فأصبحوا منسيين على ضفاف الموت والحاجة والألم. أين الجمعيات والمنظمات من هؤلاء العائلات قبل أن يموتوا مرتين؟ ويسرنا أن نرحب بالضيوف الكرام: السيد أسعد المخزوم مدير منظمة شهيد في ريف إدلب، وبالسيدة زوجة أحد المعتقلين في سجون النظام السوري. أختي الكريمة، متى اعتقل زوجك؟ من 5 سنوات. طيب، أين تم اعتقاله؟ من البيت. من البيت. هل تعلمون عنه شيئا؟ لا، ما بنعرف عنه شيء من وقت اللي اعتقلوه، ما بعرف عنه شيء. بأي معتقل، بأي سجن على الإطلاق؟ لا، ما بعرف عنه شيء. كيف تستطيعين تأمين الاحتياجات البيت الخاصة من طعام، من شراب، من لباس، الحياة بشكل عام كيف تؤمنينها؟ والله أحيانا بشتغل ببيوت الناس مشان أعمل لهم طلباتهم واحتياجاتهم. نعم، نرحب بك أستاذ أسعد. ما هي أولويات العمل في جمعيتكم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. نحن في منظمة شهيد إدلب معركة النعمان قمنا منذ بداية الثورة بالنظر إلى الأسر المتضررة جراء الثورة السورية في سوريا، وقمنا بتسجيل أسر الشهداء بالإضافة إلى أسر المعتقلين. ولاحظنا أن أسر الشهداء والمعتقلين هم أكثر الأسر احتياجاً للدعم المادي والدعم المعنوي وغيره. كانت أسر المعتقلين هي في المرتبة الأولى في مكتبنا، لأننا ننظر إلى أسرة المعتقل بأنها فقدت المعيل الذي كان يقدم لها العون المادي والعون المعنوي والنفسي. هذه الأسرة خسرت رب أسرتها، خسرت الدعم، خسرت الروح الأبوي، خسرت العطف الحنان. فننظر إلى أسرة المعتقل بالدرجة الأولى أنها هي بحاجة، لأن أسر الشهداء قد تقدم لها منظمات دعم كبير، لأنها تنظر إلى أسرة الشهيد أنها في الدرجة الأولى. حسنا، هل قدمتم لعائلات المعتقلين شيئا؟ نحن في منظمة شهيد حاولنا الكثير، وقمنا بالاتصالات بكذا جهة داعمة بالخارج. لم نستطع أن نقدم لها سوى حصة غذائية، إما أن تكون شهرية أو شهر نقدم وشهر لا نستطيع أن نقدم. هذا ما استطعنا أن نقدمه لهذه الأسرة. قلت بأنكم تقدمون بعض السلة الإغاثية، هل باعتقادك أنها كافية لتأمين الاحتياجات؟ طبعا أخي، السلة الغذائية التي تقدمها أكبر الجهات الداعمة لا تتجاوز على العملة السورية 10,000 فما دون. هذه السلة الغذائية لا تكفي الأسرة المؤلفة من 3 أشخاص فما فوق، لا تكفيها أسبوع شهريا، أسبوع قد لا تكفيها. نعم. أختي الكريمة، بالنسبة للمجتمع كمجتمع، أهل الخير فلنسميهم الأغنياء، هل قدموا لكم شيئا؟ لا، ما بقدموا لنا شيء، قليل لحتى يقدموا لنا شيء. يعني هناك القليل لكنه لا يكفي. لا يكفينا، لا ما بيكفينا. كيف تستطيعين الاستمرار؟ والله تعبنا، كان يعني أبوهم إنه كل احتياجاتهم يجيب لنا إياها، كل شيء بدهم إياه يجيب لنا إياه. فجأة خسروا أبوهم، يعني هذا إنه ما بقى. أنا تعبت كتير، ما بقى أقدر يعني أقدم لهم شيء ويعوضن حنان أبوهم، وبتمنى من حسنا، أريد أن توجهي كلمة للمنظمات، ماذا تنتظرين منها؟
نتمنى من المنظمات يساعدونا، لأن نحن يعني كتير تعبنا والله، ما بقى يعني نقدر إنه صرنا زلمة ومرة بالبيت. نتمنى منهم يساعدونا، يعني المعتقلين كتير يعني ما بيجيهم مساعدات، وبتمنى منهم من كل قلبي إنه يساعدونا. وهلا جايين نحن على شهر رمضان، يعني كتير بحاجة لدعمهم. نعم. أخي الكريم، ما هو المأمول في المستقبل؟ أريد أن أعقب على كلام الأخت بالنسبة للسؤال اللي سألت إياه عن الأغنياء ماذا يقدمون. أخي الكريم، هذه الثورة لم تبقي غني. نعم. لم تبقي غني في هذه المنطقة كي يقدم لها الغني. كل أهل البلد في هذه البلد المعطاء فقدوا الكثير من أموالهم جراء قصف الطيران. أما بالنسبة لما أريد من المنظمات، أريد من هذه المنظمات أن تقدم الدعم المادي والمعنوي واللوجستي النفسي. الدعم المادي يقتصر على إيش؟ على حاجيات الأسرة. نعم. لا تكفيها حصة غذائية فقط، تحتاج إلى لباس، تحتاج إلى كراسة مدرسية، تحتاج إلى كذا. أما الدعم النفسي أيضا، أريد من هذه المنظمات أن تقوم في دورات تعليمية تخفف عن الطفل الذي والده معتقل، تخفف عنه وتشعره بحنان الأبوة، تعوضه حنان الأبوة. أخي الكريم، أنتم كجمعية تنتظرون دعم من المنظمات الخارجية بالطبع. نحن بالنسبة لنا منظمة شهيد هي منظمة تستجلب الدعم من المنظمات الكبرى، وهي التي تحدد لكم شرائح الدعم. نعم، المنظمات الكبيرة هي التي تستهدف بمشروعاتها فئة معينة من المجتمع. نحن في كذا مشروع أتانا عن طريق منظمات مثل البيج هارت، مثل المنظمات WB أو FB. هذه المنظمات لها مشاريع هي التي تحدد الفئة التي تستهدفها. ونحن طالبنا في كثير من المنظمات أن تستهدف هذه الفئة بالأخص، ليس فقط بالسلة الغذائية، في المشاريع اللوجستية، المشاريع التنموية التي تستهدف الأسرة ذاتها، أن تؤمن بهذه الأسرة حاجياتها بالكامل، معنوي، نفسي، مادي. نعم، شكرا. بماذا سيجيب المجتمع أولئك المعتقلين بعد خروجهم من السجن وإطلاق سراحهم؟ لو سألوا ماذا قدمتم لعائلاتنا؟ وهل كان معهم حق في أن يقلقوا ويعانوا داخل سجنهم فوق القمع والقهر الذي لاقوه؟ إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقتنا الأولى من برنامج بقعة ثورة، على أمل اللقاء بكم في حلقة جديدة، ودمتم